شلون اشيله؟ انت تشوفون؟ شوف شوف، اوه، صاج عملاق. بس باوعوا لي على هالاجواء، يعني منا من شبابنا الطيبة. اليوم طلعنا انا والقيصر العراقي الاصيل. لا، راح افزعكم بالقيصر يا شباب من يوم رايح. شو تقول القيصر، تجي؟ والله والنعم، ليش ما؟ اليوم طالعين على هاي الاجواء الخرافية يا شباب. خلي نستغلها ونطلع فرصة ونسوي لكم دجاج صاجيه، دجاج. احلى دجاج تركي. شوف شوف، ما شاء الله، شوف شوف شوف. وصاجيه، وراح نسوي لكم اليوم كله دك شوي. شو تقول القيصر؟ والله هذا هو، والله كفو كفو من الشيخ. فانتظرونا يا شباب. قطع قطع شيخ، والله والله والله، عافية شيخ، عافية، قطع. ابشر. قطع. هاي هسه هاي مال منقل، تقطيع على الكيف ناعم، وهذا ما شوي. والله والنعم، والله والنعم. هاي البهارات. يابا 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 يابا، شلون بداعة بداعة بداعة، بداعة. صار الصوت عمي. يا شباب، راح نخلي الطماطة والفلفل، راح نخلد لكم هذا الصيني يا شباب. الله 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 الله، wow عمي، الشكل خرافي. طبعا مكانكم خالي. هلا والله حبايبنا، مثل ما شفتوا جهزنا لكم الصاج. بس باعوا عمي شلون اشيله، انت تشوفون؟ شوف شوف، اوه، صاج عملاق طبعا، ويستاهل القيصر. كفو. ويوميا راح اعزم لكم اياه، والله راح من الشيخ، كفو. راح يزيد شو اسمه؟ الوزن. الوزن. ابشر والله. كفو شيخ. اليوم جمعه، فاستغلينا الفرصة. الفرصة مثل ما قال قيصر. واحنا نشكر المصورين والحاضرين معنا طبعا على ويانا الجهود اللي وراء خلف الكواليس. جهودهم مشكورة. والله والنعم. بسم الله. شلون طعم؟ خرافي. الله. شيخ، بس اهم شيء جمهور لا تنسونا الاعجاب بالقناة وفعلوا زر الجرس وشيرونا البث يا حبايبي. فعلوا شكو زر موجود بالقناة. كفو كفو والله، ما قصرناهم، ما قصروا شباب. بسم الله. ويلي يابا. ايوه حبيبي والله نعم. والله صب له القيصر. الزم قلاصك معود. اي والله والله، عاشت ايدك، عاشت ايدك شيخ. عايش حبيبي، ارحب ارحب ارحب، تراحيب المطر. ارحبوا. هاي الصاجيه، خلينا نشوف الصاجيه شلون صارت. شيء خرافي. الله، بسم الله. شباب، اذا حبيت بهاي الاجواء ونطلع لكم بعد vlog. شوف شوف شوف. استوى على الكيف. يعني شيء يتمناه كل قلب. يا الله، الله يبعد عن الخير. حبايب قلبي، لا تبخلون علينا بال like والاشتراك بالقناة والاعجاب بالشيخ، يستاهل ترى. ما يقصرون والله. طبعا الاكل بهاي الاجواء يزيد لذة وطعم خرافي. لا طبيعية ما شاء الله، شوف طبيعة خلابة. وهي يابا دق دق. اثنينهم يعني ما شاء الله، لا تقول هذا الشوي احلى اطيب ولا تقول هذا شيء اطيب من شيء، شيء اطيب من شيء، ما تقدر تفرق. يلا من من يدري حلقك. هاي ايش قد، شوف ايش قد داري القيصر؟ والله وكفو. يستاهل يستاهل. يستاهل القيصر. ننزلكم مقاطع مختلفة. يعني شيء مختلف. طبعا اليوم اجواء صيف عندنا. حلو شباب. يا شباب حتى لا يطول المقطع ولين ينتظرون الكادر، الله حيكم، وراح نكمل سوا نفترس هاي الكمية. فانتظرونا ان شاء الله مقاطع جديدة وقادمة اكثر تكون حماسية ان شاء الله.